السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، واهلا وسهلا بيكم في فيديو جديد. النهاردة فلوج تاني ايام العيد. قررنا ان احنا نخرج ونروح البحر. رمضان خلص وبيودعنا والعيد اجا. العيال قررت ان هي عايزة تروح البحر لان الجو حر جدا. احنا دلوقتي في طريقنا للبحر على ناحية مجمع المطاعم. دلوقتي احنا طلعنا الممشى، هننزل نأجر شمسية او نشوف ايه موجود تحت. الدنيا مش زحمة خالص، مش زي كل مرة او في الصيف العادي، لا الجو هادي والجو حلو. هننزل الوقت، احنا خلاص قعدنا، واللي نزل البحر نزل، واللي بيلعب من العيال بيلعب، او في قسم بيلعب وفي قسم نزل، يعني بنتي نزلت والولدين بيلعبوا. الجو حلو جدا وهوا قوي قوي قوي، والعيال مبسوطة. ربنا يعيد علينا وعليكم الأيام بخير يا رب، واستنوني في فلوج جديد وفيديو جديد من أيام العيد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. متنسوش في اللايك والشير والسبسكرايب.